في واحدة ست عندها 12 بنت. بو انت لسه صاحية؟ انت هتعيط ولا ايه؟ اه لسه صاحية. صاحية لحد دلوقتي ليه؟ دلوقتي اتأخر. عايزة انت قلقتيني عليك. انا بس كنت عايزة. امشي يا دعبتي. يا لهوي امشي يا عم. انت ما كنتيش كده معايا من الاول. ايوه سايبها كده. طب انت مش بتحبيني زي الاول ليه؟ ده انا كنت بحميك. انا قطتك. بلا قطتي بلا قطتك غوري. طب انت بقول لك ايه، ما تصدعنيش بدل ما ابوظ لك وشك. اسكت. ايش بعيط؟ وانت بتكلميه ليه كده؟ انت مالك؟